بابكر واللجنة المنظمة. اللجنة المنظمة طالما نحن بدينا مثلا بنات العيلفون برضو بالطريقة دي، برضو بحيي ام سلمة الجاك بالعمل اللي عملته، وبحيي انس الماحي وظافر اللجنة المنظمة لهذا العمل. فكرة جميلة والله يا جماعة، فكرة جميلة، فكرة جميلة، لأنه عمل ما سهل يا جماعة والله. العمل ده بدأ له 4 5 6 شهور، ونحن متابعين في الجروب مع رانيا، ورانيا بابكر والله العظيم خلت العيلفون ما شاء الله ما شاء الله، والله عمل جميل والله العظيم. نحيي رانيا، نحييها يا جماعة، ونحيي ظافر، ونحيي أنس الماحي، نحييهم يا جماعة. ولا السنة الجاية دي إن شاء الله 24، خلونا نتكلم 24 يا جماعة، نكونوا أحسن من كده. الله أكبر، الله أكبر. بحيي اللجنة المنظمة، الأمساد كحلي، الأمساد البدل برضو ما قصروا يا جماعة، ما قصروا. محمد عبد الحميد برضو ما قصر يا جماعة. ودي شغلة العيلفون شغلة عامة، نتكاتف ونتحد، نبقى كلمة واحدة، نبقى كلمة واحدة يا جماعة، رجالا ونساء. الشغلة بتكون بالعيلفون يا جماعة، ده مظهر جميل، مظهر جميل. أنا اتكلمت في الجروب، في سعودي من السعودية قال لي يا ريت لو كنت أنا في العيلفون، يا ريت لو كنت في العيلفون. عشان كده يا جماعة نتحد ونتفق ونبقى كلمة واحدة. العيلفون حضارة، العيلفون جنة عدن، العيلفون جمال، العيلفون سماحة. عشان كده يا جماعة خلينا نكون كلمة واحدة.